بسبوسة السينابون أزكى بسبوسة ممكن إنكم تعملوها، مناسب كتير لهالأجواء من السنة، مش طبيعي قد طلعت لذيذة وزاكية. أول إشي رح نحتاج عنا علبة من القشطة وعليها نص كوب من السكر، رح نخفقهم كتير منيح مع بعض لنتأكد إنه السكر داب معنا. حنضيف نص كوب من الزيت وحنضيف نص كوب من الحليب ونخفقهم كمان مع بعض ليمتزجوا سوا، وبعدين حنضيف كوب من الحليب البودرة وكوب من السميد الخشن ونرجع نخفقهم كلهم مع بعض. بنرجع بنضيف معلقة كبيرة من ال baking powder، معلقة صغيرة من الفانيليا، ومعلقة كبيرة من القرفة. حنرجع نحركهم مع بعض ليصير الخليط بهالقوام. حنصبهم بصينية حجم وسط بايركس ونساويهم بالسطح، نخبزهم على حرارة 180 نص ساعة. حنعمل الكريمة البيضة، بنحتاج قشطة، كريم شانتيه، وجبن كريمي، ومعلقة صغيرة من الفانيليا. رح نخفقهم مع بعض لنحصل عنا على هالقوام. هاي البسبوسة عندي بعد ما طلعت من الفرن راح نسقيها بالقطر الفاتر، وبعدين نفرد عليها الكريمة البيضة بهالشكل ونحطها أقل إشي ساعتين بالثلاجة. حنزينها بالقرفة المطحونة وصحتين.